هنا في هذا المكان. شلال المهذور. شلال المهذور واحد من أجمل المناطق السياحية اللي لازم تزورها. قرية الرضمة محافظة عبد. طريق وعرة صعب الوصول إليه. بس يوم توصل لهذا المكان تنسى التعب. احسب توقيتك صح وزور هذا المكان. شلال المهذور. يا مرحبا، صباح الخير. كيف الحال؟ هذه أبا الجميلة وهذا أسامة الجميل. على راسي. برفقة الأطباء القادمون من صنعاء، وبعد تحديد وجهتنا إلى شلال المهذور في الرضمة. ونحن في طريقنا قررنا تغيير المسار والسفر عبر طريق بعدان ثم المنار وصولا إلى سمارة للتمتع بين أحضان الطبيعة وجبال المنار الشاهقة. ايش هذا؟ انا جبته ما شاء الله. تمتع فما أنت في عمر نوح، حياتك عيشها على خير حال. طبعا رحلتنا يا شباب اليوم مع أطباء الأسنان في الجمهورية، رحلة دائما نعملها سنويا، شبابية فيها الفرح، فيها الضحك، فيها مع الممثلين. اليوم ضيفنا الأستاذ سمير قحطان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رحلة جديدة في منطقة أحلى منطقة في اليمن ومع أحلى شلة. يا مرحبا حبيبي يا وسهلا فيك. توقفنا في قرية مدين لالتقاط صور للذكرى، حيث سحر الطبيعة يحيطك من كل جانب. لايك واشتراك ما يكلفك شيء، ولكن يعني لي الكثير ويدعمني للاستمرار. ايش حصل؟ يا مرحبا. سيارة مروان تعطلت ونحن في منطقة كتاب. تعطلت أحد السيارات والآن توقفنا لإصلاح السيارة ومن ثم نواصل المسير. طيب يا إخوان، طريق الرضمة من وين بالضبط؟ إلى شلال المهذور. احنا الآن وصلنا، هذا خط الرضمة الرسمي، تمام؟ فإحنا الآن بنمشي يمين، هذا العلامة من عند البرج هذه تماما. لاحظ عزيزي، هذا البرج، أنت بتمشي يمين تماما من هنا. من هنا طريق الشلال، شلال المهذور، ومن هنا مدينة الرضمة، تمام؟ شمال الرضمة، يمين شلال المهذور. باقي قليل ونصل إلى الشلال. شوفوا هذا الشلال أمامكم، ونحن الآن في منتصف الطريق. شوفوا ما أجمل المكان. للأمانة الطريق واعر شوية زي ما أنتم شايفين، يحتاج إلى سيارات رافعة فقط. تحذير، المكان هذا يحتاج إلى سيارات كبيرة فقط، حتى السيارات المتوسطة ما تقدرش تطلع. عند الشلال تماما اسمها المورح، وهذه القرية اللي جنبها تماما اسمها التربة، وهذه القرية الثالثة بيت الحنش. ايش اسم الشجرة هذه؟ هذه أذخر، اسمها أذخر. شجرات الأذخر. أيوه. ايش الفائدة منها؟ يعني زي أشجار اللبان. شوف ريحتها. حاليا وصلنا يا اخوان الى شلال الرضمة. هذا شلال المهذور جوار قرية التربة وجوار قرية بني حنش. الآن بنصل، وهذه السائلة، امتداد السائلة في الأسفل. يلا تعالوا مع بعض نستكشف المكان.
خلوني ابسطها لكم. من اب الى هنا 100 كيلو، ركز 100 كيلو. ومن يريم الى هنا 29 كيلو، المسافه بعيده شويه يعني علشان نكون واضحين، ولكن المكان يستاهل التعب يعني زي ما انتم شايفين. الان بننزل الى الشلال ونوريكم من الاسفل. يلا. طبعا حاليا في عمليه اصلاح للخط الرئيسي في الاعلى هنا، عمليه اصلاح، فبتكون الطريق سهله من الاعلى. احنا جينا من الطريق هذه وعري قليل، ولكن في المستقبل الان جالس اللي يصلح الطريق ان شاء الله، بيكون الوصول الى الشلال سهل جدا. كيف حالك؟ مو اسمك؟ كيف حالك؟ مو اسمك؟ أهلا وسهلا. حاليا وصلنا، وهذا هو الشلال يا اخوان، شلال التربة، شلال المورح. شوفوا هذا الجبل اسمه جبل هيوة، جبل هيوة. انظروا، ملاحظين يا جماعة جمال الطبيعة؟ انظروا سبحان الله. وأخيرا وصلنا إلى شلال المورح وشلال التربة. الحمد لله، هنا الرضمة، هنا جمال الطبيعة الساحرة. حاليا يا إخوان وإحنا جالسين بنصور شلال المهذور، نزل علينا المطر فجأة. شوفوا يا إخوان، ما شاء الله تبارك الله. واحد من أجمل المناطق السياحية اللي لازم تزورها. المكان بعيد شوية، يبعد عن مدينة إب 100 كيلو، ركز معي 100 كيلو. احسب توقيتك صح وزور هذا المكان. شلال المهذور في مديرية الرضمة، الواقع بين قريتي التربة والمورح. حاليا احنا من أعلى الشلال، احنا الآن بنصور من أعلى الشلال، والشباب هناك في الأسفل. يصب في عدة أودية شهيرة تشتهر بزراعة الذرة وصولا إلى وادي بناف السدة. اشتهرت قرى التربة والمورح وبيت الحنش بزراعة الفاكهة والبن والذرة والشام والشعير والقمح على مدار العام. يبعد الشلال عن مدينة الرضمة 3 كيلومتر. طريق فرعي وعر له طريقين، الأولى من فرع مدرسة الأمل المورح، والثاني من محطة العبيدي التربة، ويعتبر أقرب وجهة سياحية لطريق صنعاء عدن. يبعد عن مدينة يريم 27 كيلو، ويبعد عن مدينة دمت 20 كيلو. لم يحظى بأي اهتمام لكونه موقع سياحي هام، ويفتقر لأي خدمات مثل المطاعم والفنادق القريبة من الموقع. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد سفر شاق وطويل وصلنا إلى شلال المهذور، منطقة الرضمة المورق. المنطقة فيها صعوبة ووعور الطريق بشكل كبير جدا، والحمد لله وصلنا للمنطقة. طبعا في هناك قصور كثير من شق الطرقات والمناطق التي وصلنا إليها في صعوبة ووعور بالطرقات. ويؤسفنا أن هذه المنطقة هي منطقة الدولة الحميرية، ودولة حمير التي امتدت إلى أقاصي الأرض التي حكمت الأرض ما فيها، وسميت أرض الملوك. هذه هي أرض دولة حمير، ما فيها
يريم والسدة والنادرة والرضمة، هذه وكذلك منطقة دمت كلها تعتبر أرض حمير. وإن شاء الله بإذن الله أن نكون يعني الدكاترة والزوار عجبهم المنطقة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا من هذا المكان الجميل وفي يوم فضيل يوم الجمعة، ما مع الإنسان إلا أنه يروج عن السياحة وعن بلده وعن المناظر الخلابة والرائعة الجميلة. هذا المكان اسمها شلال المهذر، قرية المورع بديرية الرضمة، محافظة عب. طبعا صح ان احنا قطعنا مسافة كانت وعرة شوية، بس لما توصل لهذا المكان تنسى التعب وتهم الرجعة، لكن مع ذلك كان شيء جميل. تحياتي لكم. المكان رائع وجميل صراحة. أول مرة أزور منطقة بهذا الخضرة بهذه الجمالية وبطيبة الناس. شلال ارتفاع كبير وضخ المياه بحجم كبير ما شاء الله، يعني منطقة حلوة جدا. إن شاء الله نحن نكون نزورها كل مرة. اليمن فيها مناطق جميلة جدا لم يتم اكتشافها حتى الآن، وهذه المنطقة أحد المناطق الحلوة التي تم اكتشافها مؤخرا. ما شاء الله تبارك الله. طبعا شلال المهذور من أجمل الشلالات في اليمن، وأنا الأول مرة أزوره. صح إنه تعبنا في الوصول لهنا، لكن بصراحة جميل جميل جميل. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم وصلنا إلى شلال المهذور بعد الرضمة. مكان جميل ورائع جدا، لكن كان صعب الوصول إليه، صعب جدا جدا جدا. طريق وعرة، ولولا الصبر من الشباب يعني وكل واحد بيتصل، يعني المكان رائع جدا ما كنا نوصل. حتى انه من المجموعه حقنا تعثروا في نص الطريق ورجعوا ادراجهم يعني. يعني الامانه يعني هذا الاماكن السياحيه يحتاج لها يعني نظره من الدوله، يعني من تعبيد الطريق، من الاهتمام بهذه الاماكن. معنا اماكن يعلم الله في اليمن يعني ولا هي موجوده في العالم كله يعني. فباذن الله ان احنا يعني نصل العام القادم في هذا المكان ويكون الطريق افضل بكثير مما هو عليه الان. وطبعا الفضل يعود بعد الله للاخ مروان البعداني، يعني الرجل الرائع الذي دائما يتحفنا بالفيديوهات والصور المناظر الجميله في بعدان وفي غيرها. يعني الامانه انا من محبين ومتابعين الاخ مروان بشكل كبير جدا جدا جدا. فبعد كل يوم بعد ما اخلص عملي في مكتبي لابد ما اعمل ساعه اتابع منشورات الاخ مروان يعني يوميا. فنشد على يده، واحنا ان شاء الله بدورنا يعني نكون ايضا له رسل في صنعاء وفي كل مكان يعني. تحياتي لكم. أهلا وسهلا بكم في شلال المهذور الواقع بين قريتي التربة والمورع من مديرية الرضمة. رغم صعوبة الطريق والمسافة الطويلة التي قطعناها، إلا أنها كانت رحلة جميلة ورحلة ممتعة بوجودكم أنتم، العدسات الراقية التي تنقل جمال اليمن دائما. تسلم والله. العدسات التي لا نراها إلا في قمم الجبال وفي السهول والأنهار، هذه العدسات الراقية. أهلا وسهلا بكم مجددا في مديرية الرضمة محافظة عب.
ابي طلعت. اهلا وسهلا يا جبريل، وانت ايش اسمك؟ سعد احمد السريع. يا اهلا وسهلا، من وين انتم؟ من اي قريه؟ من المورح. من المورح. تمام، الشلال هذا لوين يصب؟ هذا الشلال يصب الى 4 سواقي، ثنتين سواقي تبع التربه وثنتين سواقي تبع المورح. بسم الله ما شاء الله. شوفوا هذا غدانا اليوم يا شباب، انظروا يا اخوان ما شاء الله تبارك الله، نلع على دجاج ومن تحت لحمه. بسم الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله تبارك الله. اتغدوا رجاء اتغدوا. بسم الله. حاليا يا اخوان نزل علينا المطر واحنا بنجهز الغداء، شوفوا اللحظات الاخيره. كيف المعنويات يا ساده؟ عاليه ما شاء الله. يلا بسم الله بسم الله. اشكركم اشكركم اشكركم. لحظه لحظه خلوني اطعم يا اخوان. بسم الله. مقرمش. اقسم بالله انه عسل عسل عسل. هذا ابراهيم اللي استقبلنا وضيفنا في هذه القريه. شكرا لك يا ابراهيم، ولنا زياره اخرى. تبارك الله وختامه مسك، وحاليا نتغدي احنا والشباب. شكرا للشباب، شكرا لفريق الرحله. يوم ولا بالاحلام، يوم جميل ورائع. انظر يا عزيزي هذا الشلال وهذا المطر. نزل علينا المطر واحنا نتغدي، لا اله الا الله. يا اخوان نزل علينا المطر فجأة ونحن في نصف الرحلة، وقت الغداء بالضبط نزل علينا المطر. شوف يا عزيزي شوف، الشباب الان دخلوا لهم هناك داخل الخيام وبعضهم راح في الاعلى. شوفوا هناك، ولكن رحلة من اجمل الرحلات. شوف عزيزي الرحلة ما تحلى الا بهذه المغامرات، بالاكشن بالاثارة. انا دقيت يدي وخرج دم، فهذه المتعة، المتعة في الإثارة في الصعوبة بالأمانة. منطقة الرضمة وهذا الشلال واحد من أضخم الشلالات، ولكن الطريق وعر شوية، ولكن ما زال مكان حلو يستاهل الزيارة. أنا بجنب الماء والماء جنبي، إلى اللقاء. إلى هنا وصلنا إلى نهاية حلقة اليوم، شكرا لكم على المشاهدة، وأشوفكم على خير في حلقات قادمة. لا تنسى ما تشترك في القناة وتفعل زر الجرس. وأنا مروان، سلام. صورة جماعية لأصحاب القرية.